نفط وكذا. افضل لاعب بمركزك بالوقت الحاضر؟ شاب لو خبره؟ لا لا لا، لا، بشكل عام، بالمطلق. بشكل عام؟ ايه. إيه، تحياتنا السيد جلال. جلال حسن. جلال حسن. افضل حارس بالعراق معناها؟ حاليا نعم. يعني معناها جلال افضل من احمد باسل من وجهه نظرك؟ حاليا. افضل يعني من فهد، انا اعدد لك مال المنتخب، افضل من حسين حسن بالاولمبي، افضل من علي كاظم بزاخو. كل الولد جيدين، بس انت تعرف جلال حارس خبره، يعني صار له هواي، قائد منتخب، قائد نادي الزوراء، فاروح ويا جلال. تقدر ترتب لي افضل ثلاث حراس؟ صعبة. والله انت حارس اختصاصك هذا. الاول جلال، ثاني منو؟ جلال، احمد باسل، علي ياسين. والله. اي والله. مو علي كاظم حارس زاخو؟ انا اقول علي ياسين. افضل من علي كاظم. علي كاظم يعني الولد قدم اداء كله اشهد له، انا واحد من الناس يعني دائما احييه وابارك له على الاداء. بس انا اشوف علي ياسين حارس مميز، يعني مو الموسم اللي فات. صار له مواسم مستقره. صار له مواسم، ما اخذ فرصته بالمنتخب، لذلك يستحق التواجد. يستحق التواجد. علي كاظم ان شاء الله الفرصة امامه. تمام. افضل لاعب بمركزك؟